ربحوا الماتش اليوم والله. ربحوا، لا فرحونا. فرحونا اليوم. ولعبوا مليح كحلان. لعبوا في القانون. يا ال stade تاعهم واش مليح. هيا هذا شعب كبير. والمدرب تاعهم عنده محل فمو. هذاك رونار. ومن بعد ما دا والو. ما دار والو خلاص والله ما يقدروا. لا بداو يسقموا تاعنا لاباس. يا ودي نقول لك اللهم صل على الشعب كي يحب يشجع واحد ياخذ مليح. واش قال المصريين؟ قال ماهوش الجوار اللي ربح، الشعب اللي الشعب هو اللي ولات عنده روح الوطنية، بدات يولي كما بكري. قال لك الشعب اللي الزقان تاعو هذاك المصريين ما لقاوش روح، ولعبوا المصريين شاو خلاوهم حتى عياو. هي deuxième mi-temps، deuxième mi-temps دار عليهم. او صوروها فوق ايه واحد على l'antenne. هاو جا الحدا. زدت صورت واحد راهم دايرين عوايل، هذو ولاو ثلاثة، هذو خمسة، هذو هنا خمسة. خليتهم زوج، صورتهم في فيفري كانوا زوج زوج. شوف يتكاثروا ولاو هذو خمسة، كل عش في ربعة في هو normalement زوج ما يزيدش. ايه قليل وين ما كاين اللي يولد يدير هذا راح منه. راح بدل البلاصة، بدل البلاصة. راح. اها.